أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قل لا أسألكم عليه
حسنة نزد له فيها حسنا ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور إن الله غفور شكور ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور إن الله غفور شكور إن الله غفور شكور أم يقولون افترى على الله كذبا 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 أم يقولون افترى أم يقولون